Bonjour حبوباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. صباح الخير، ان شاء الله تيليم تكتي ورا، ان شاء الله تيليم bien. كي كرهت حاجة ناكل زوج بيضات معاكم خاوتي. انا رايح نخرج، ما نجيش حتى 3 ولا 4. D'accord خاوتي، حندير زوج بيضات. حاجة خفيفة برك. D'accord خاوتي، مع القهوة تاعي. انا نحب القهوة تبرد، ما نحبهاش سخونة بزاف خاوتي. ان شاء الله تنوضوا في صحة جيدة خاوتي، تكونوا bien. اليوم ما كانش كلشي يقولوا له. على بالكم واش درت هنايا؟ درت شوية Nestlé ونزيد الياوت. D'accord خاوتي، voilà حليب الياوت nature، سمحولي ما فيهش السكر. Voilà هذا هو فطوري، parce que نقعد حتى 3 باش نجي خاوتي. C'est كي شغل بزاف، c'est trop، نقدرش حتى 3، c'est trop. Voilà حبوباتي، اليوم نقضي شوية parce que راه ما كان والو في الدار خاوتي. نزيد بيضة، قلت لكم ما كان والو في الدار اليوم، والله نجيب شوية برك، هذا ما كان ماشي بزاف. نكمل هادو 4 ايام برك ولا 5 ايام. اليوم عندي الفطور. D'accord حبوباتي، عندي الافطار اليوم، كاين الافطار. ندير شوية برك ملاح ما يخرجنيش من السوس. D'accord ان شاء الله يريح. اذا شعلت لا حرق الطابيه هذه اللي درت فيها. Voilà حبوباتي، ان شاء الله هكايا باش يسخن. درت شوية دهان برك ونغطيه، ما عندوش parce que الاخرى هذيك نغطيها غير بهاديه بسنيوه. هادية كي نرفدها عندي لغطات، بصح خاوتي ما ديرش، ما يحكموش، جات كاريه. D'accord خاوتي، voilà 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 حبوباتي، راكم تشوفوا، راكم تشوفوا ولا ما تشوفوش؟ ما حبيتش تشوفوا كاع الدنيا. Voilà حبيتو تشوفوا البيض برك. Voilà حبوباتي، كي نديرو الحليب نديرو هكا تاني يجي. درت لها نص مغرفه تاع Nestlé باش تجيني شوية حلوة. قتلت روحي بزاف. هكا نغطيها بكل خاوتي وحطيب ونرجع لكم. Voilà حبوباتي كيفاش جات مع الياوت. Voilà حنخليها تزيد تطيب. Voilà بكري نديروها بالحليب، تجي هكايا بالحليب. حنخرج خاوتي درك، ما نجيش حتى 3 ولا عندي شغل تاني، ومن بعد نقضي شوية نروح لكارفور نقضي شوية، نعقب على كارفور قدامي. نقضي واش نكمل هاد الايامات، 4 ايام عاد ولا 5 ايام، parce que انا نخلص le 6 يقول خاوتي، ومن بعد obligé ناكلو، ما ناكلوش نقعدو نشرب. جات هايلة، جات هايلة خاوتي. شوفوا ما تقولوش بلي درتها بالياوت، وتجي خفيفة هكا، ال yaourt nature تجي هايلة. نقول خاوتي نقص لها مش تنحرق. لازم تطيب بالعقل. ياوت هذاك نفخها. هذا هو فطورنا. صباح ولا والفطور. عندي شوية الفطور العدس نسخنو من بعد العشية بالك. غدوه واش ثاني نتفكر انا خوتي باش ما ننساش نوتي في ال portable تاعي كل يوم. لازم نشوف وقتا عندي rendez-vous، وقتا ما عنديش، وقتا فهمتو، لازم نشوف. لازم نشوف وقتا عندي les rendez-vous، موليش ننسى. هنا الا راح لك rendez-vous تاعك ديو عليك، يبدلولك على شهرين، وانا هادي obligé لازم نديرها تاع البرة تاع ظهري. وانا راني درت كاع les analyses. voilà خياتي دوكا يطابت. voilà وش عندها بزاف تنحرق. خلاص طابت. voilà voilà خياتي هايك طابت، جات هايلة. surtout لو كان ناكلو العسل تجي. ما حبيتش نقلبها خاوتي، حبيت نخليها هكا معمره. d'accord هاي طابت. voilà كي راني نكح خاوتي sec بارد الحال برا، فهمتوا؟ voilà كيفاش طابت خاوتي. حبيتش نقلبها، حبيت نحيها غير هكايا. هي طابت، البيض طاب، كلشي طاب، هاي ما بقى والو. ها ياكل خاوتي كيفاش طابت. voilà حبوباتي. على بالكم كيفاش طلع حال le yaourt، طلعها ياوت، طلعها خاوتي، جات هايلة. نخليكم خاوتي بسلامه.